السلام عليكم أيها الكرام، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا شعب الجزائري الحبيب. خوتي، هذا الفيديو مهم جدا، ماذا بينا تبارطاجيوه وتشيروه وديروا كاع ال nécessaire هذاك، parce que على بال بلي حيسينيالوه. احنا نطلبوا من عند الاحرار اللي يحبوا صح الشعب الجزائري، ما نطلبوش من عندك الشمايت والخوافين وهذوك واش اسمه الجبناء هذوما. بارك الله فيكم، هذا الفيديو مهم جدا. خوتي، شفتوا هذا اللي هو مورايا؟ شكون هذا؟ يا جنرال شنقريحة، معروف، قائد القوات العسكرية في الجزائر اللي حاكم كاع l'armée. وهذيك اللي قدامه عباكم شكون هي؟ sweet lovely girl كيما يقول لك، هذيك هي ميليسا. هذيك ميليسا هي بنته. هذه ميليسا عايشة في لندن، هذه عايشة في لندن وتخدم في سوناتراك، عندها poste تما. عباكم شحال يعطولها خوتي؟ يعطولها 14 طوزنة. عباكم واش معناتها 14 طوزنة؟ هنايا انسان يخدم في البرلمان في الانجليز ما يديهاش، والله ما يديها 14 طوزنة. عباكم بالدراهم الجزائر شحال؟ اكثر من 300 مليون، 320 مليون. 14 لا 320، واحد 90، 340 هكذاك مليون للشهر. هذه يسموها خوتي السرقة بعينيها، السرقة وانت تشوف. شفتوا الاموال تاع الشعب الجزائري خوتي وين تروح يا شعب الجزائري الحبيب؟ هذا هما الصعاليق اللي حاكمين الجزائر. دوك نجيب لكم كذلك الفيديو تاع وليدو في الاخير راني نديرو لكم. هادو هما الصعاليق اللي حاكمين. على بالكم باللي شنقريحه خوتي كان بكري في المديه كان يقتل الناس بالشعب الجزائري بالدم بارد، ما عنده حتى علاقة بالشعب الجزائري، انسان حقير هذا شنقريحه. وهذه بنته، بنته هذه عطاو لها 14 طوزنه في الشهر، plus مخلصين لها دار في centre لندن. centre لندن تاع باش تسكن فيه غالي بزاف، فهي تخلص في ال mortgage نتاع centre. مش معناتها ال mortgage؟ حب يقول باللي الدار شراتها والدولة الجزائرية هي اللي تخلص فيها كل شهر بشويه. شفتوا الاموال وين تروح؟ شرات الدار في centre لندن، على الاقل الدار في centre لندن دير واحد 2 ملاير، على الاقل 2 ملاير، هذه رخيصة كاع 2 ملاير. عباك واش معناتها 2 ملاير؟ ولا ماهيش 14 مليون، 2 ملاير pound ساير تخلص فيها. شفتوا السرقة خوتي؟ هذاك شنقريح، هذاك الخبيث، هذاك الانسان كما قلت لكم كان يقتل في الشعب الجزائري بدم بارد. هذاك يا سي محمد هذا ما عنده حتى علاقة بالشعب الجزائري. la carcasse كما قالها الشيخ عرب، بصح العقلية الداخل اوروبي. ما عندي يهضر اوروبية، يهضر فرنسية ولا يهضر ما عارف شنو هو. بنته، ولادو، حتى انهم من العقلية تاعهم وال culture تاعهم اوروبيه. والدليل على ذلك دوك نوريكم وليدو متزوج براجل وداير العرس والعقوبة للطفل كما يقول لك. حنا نورو هنايا، حنا نورو في الفيديو، شوفوا وحكموا نتوما بروحتيكم، لا هادو صح جزائريين ولا ماشي جزائريين. سما كي تشوفوهم يسرقوا ويحتقروا في الشعب الجزائري، اللي يسرقوا له في الاموال تاعو، اللي حنا ولادنا في الجزائر راهم يموتوا في البحر. 28 واحد عندها واحد السمانه ولا زوج سمانات من اللي ماتوا في البحر، هضروا عليهم؟ ما هضروش. عائلة complète بولادها ومراة بالكرش ماتت في وسط البحر، طاح بها البوطي، هضرت عليها؟ ما هضراتش. الناس في الصحراء ضايعين، هضرت عليهم؟ ما هضراتش. الناس يتبات برا في الجزائر، الدعاره كثرت في الجزائر، يهضروا عليها؟ ما يهضروش، هضروش. يهمهمش ناس تسرق. الجزائر البقرة الحلوب، كاع يغمسوا فيها، كاع يسرقوا فيها هما والمخابرات وتبون والرباعه. كاين groupe هما. الشعب الجزائري كل ما ينوضش، والله العظيم تشوف بعينك هكذا السرقه، ها كيما هذه سرقه. احنا ولادنا ضايعين، الماكلة كاين الناس ما عندهاش واش تاكل، وهما يسرقوا في اموال الشعب الجزائري. دوكا انت تفهم ولا تقطع حوايجك؟ 14 مليون للشهر، طبيب ما يديهاش، ماشي طبيب، sorry، طبيب ما يسمعش كاع بها. الانسان اللي في البرلمان ما يديهاش يا سي محمد. قيس 350 و40 مليون في الشهر ميليسا هذه تديها. الاموال الجزائرية هكذا تروح، وهذه نبذه كيفاه تروح الاموال. شوفوا كذلك الفيديو ال deuxième هذا وانتم حكموا لي عليهم، لا هادو جزائريين ولا ماشي جزائريين. هذا وليد شنقريحه وجا، خليني نوريك التصويره تاعو قبل ومن بعد نوري لكم فيديو تاعو. هذا هو وليد شنقريحه، متزوج الله اعلم، لابس الابيض، متزوج بفرنسي. في فرنسا وداروا عرس وحفله وعارضين فيها المعاريض والعقوبة للدراري. الف مبروك السي شنقريحه زواج ولدك يا سي محمد. شوفوا الفيديو دوكا خاوتي، بارك الله فيكم. على بال بلي هذا الفيديو سينياليوه، فماذا بينا احنا من الاحرار والشرفاء واللي يحبوا البلاد واللي يحبوا يفضحوا هذه العصابه، يشيروا لنا ويعبزونا ويكتبوا لنا. اكتب اي شيء، اكتب فهمني باش نعرف المحتوى تاعي لا مليح ولا لا لا، وكذلك باش نرجعوا هذو العصابة هذو ما تاع الشياتين والاخر اللي يحبوا يسينياليوه، وهذا duty كما يقول لك. هكذا خوتي، شوفوا الفيديو. خوتي، وفي الاخير ما تنساوش باش تبوركوا الشنقريحه، وكذلك جبنا لكم الكاسكيطه اللي فرنسا قدمتها للسي شنقريحه. عباكم واش معناتها هذه؟ عباكم بلاد وبلاد في الاخير كي تمد هديه لبلاد واحدة اخرى كل حاجة بالمعنى. مثلا كون نمدو خنجر حب يقول راح نختالوك، كون نمدو لك ساعة ايامك معدودة، كل نمدو لك سيف الحرب راح تنوض، كون نمدو لك كاسكيطه تاع الحارس الجمهوري الفرنسي حب يقول يا انت قواد يا انت بياع يا انت يا تمثلنا في الشعب الجزائري باش تسرقوا. ها هو شاو يصرى خاوتي. خاوتي في الاخير واش راح نقول لكم؟ السلام عليكم، تهلاو في رواحتكم، وربي يجيب الخير ان شاء الله لبلادنا ويبعد علينا العصابة هذه ويخرجهم ويروحوا يبعدونا برك، خلونا نعيشوا يا صاحبي. السلام عليكم.